Salam Lubna, j'espère que vous allez bien. Alors, جبت لكم اليوم فيديو جديدة اللي هي تاع لي chaussures اللي تقدر نيمبورط وحدة فيكم تديهم في تروسو. لي chaussures en général تما كيما يقولوا تاع الدار تاع برا تاع الصيف تاع الشتا تاع لي زوكازيون تاع عراس تاع ستيرا اوسي. دونك تقدروا تلقاو فيها جميع حاجة اللي انا ديتها. وباش تديو تاني دي زيدي على الحاجه اللي راهي في المارشي، الحاجه اللي تقدروا ديوها كل حاجه وين تقدروا تلبسوها وقتاش مع وشنو ويتو. ونقول لكم تاني لي بري وين شريتها اذا شفيت. فوالا دونك تبعوا لا فيديو جوست ابري هاد الانترو. فوالا فوالا الوغ نبداو بسم الله. هادية نبداو بالبلاير باسكو هما لي ساهلين. هادية كنت شريتها 80,000 من شراقة، دسيت لو ماغازان وين مي شراقة كيما لي بيجوتي هادوك. هادية سامبل، هي اون بلاستيك اللي تحت نيلون، شغل تقدروا تلبسوها من برا، شغل بريزونطابل، ماشي تاع نيلون تاع السياق ولا. فوالا كاين هادية اوسي. هادية كنت شريتها من حاسبة 50,000. كانوا فيهم دي كولار واحد اخرين، روج موتارد فيغ. انا جي بري لا روج بس ما عنديش حاجه في روج. فوالا خفيفه سوبل وفوالا دونك مع جبب دي بيجاما جو سي با تلبس مع كلش. فوالا فوالا كاين هادي اوسي. هادي الحق شغل مسقمه شويه، تقدروا مام تخرجوا بها في الصيف ولا. جايه هكا اون كوير. هادي كنت شريتها من تاتي كي كان مازالوا في ديلي براهيم. جو بونس كنت شريتها بروموسيون، جو بونس 80,000 هذاك الوقت. وي فوالا جايه اون كوير، شتو لا سنتور تاعها ضفيره ايتو شابه. كاين هادي اوسي ارجون، خفيفه اوسي هكا، جايه تتلبس شغل ماشي تاع شغل ولا. تحبوا تلبسوها في الدار، تقدروا ما تلبسوها برا مع حاجه اللي تجي معاها بحال روسي، تجي كاري هكا من القدام كيما شفتوها. كنت شريتها 40,000 مش راقاوسي. كاين هادي تاني، هادية جايه عاليه كيما كتشوفوا فيها كومبونسي، شغل ترفد الحاجه زعما جبه ولا ترفدها تليق مع البيجاما، سا ديبون لو ستيل تاعها. فوالا هادي كنت شريتها جو بونس 1000 دينار ولا 900، ما شفيتش. هادي جاتها لي ماما قالت لي على البري ما شفيتش عليها في البوردو. فوالا وكاين هادي سوبر خفيفه كي كنت تشوف فيها كما تبانش، ما هي سي هذاك اللي من تحتها ماشي هذاك الثقيل النيلون، هذاك ثقيل ماشي النيلون. فوالا جايه هكذا بايتي، مي هذيك لا ماتير اللي تبري هكاك ماشي دي بايات ولا. فوالا كنت شريتها 500 دينار من ميسوني. كاين هاد البابوش اوسي. هاد البابوش كان جابته لي ما سور، جو سي با اذا من تونس ولا من مروك، لونسونسيال ولا شريته منها، جي اوكين ايدي، ما شفيتش باسكو يا بليزيور هكذا في الدوغي. لي بايات بون انا نحب الدوغي سي فغي، مي عفايس هكا يبريئي ولا ما عندي حاجه. ما عجبني يتلبس مع جبب هكا بالطباع ولا يجي شباب. فوالا ماشي تاع شغل ولا. كاين هذا وسي ماروكان، هذا كنت بون كانوا جابوه لي في المهيبه من عند راغي فاشن. داير كنت حطيت لكم في لاستوري لاباج ديالها. لو بري جي اوكين يدي قلت لكم باسكو جابوه لي هكا جاي في الدوغي، مي هذاك الدوغي طافي ماشي بايتي لي يتلبس مع جبل بوسي. فوالا ماروكان. كاين هذا ثاني
شغل جو سي با اذا صابو ولا بابوش ولا تاني ستيل تاع جبب، جاي هكا بواد غوز محروج بالدوغي، كنت شريتو 400 دينار 40,000 من ميسوني، هادي لاني باسيه. فوالا دونك جو سي با اذا تلقاوهم دوكا، يافي بليزيور كولور ماشي غير في الغوز. كاين هذا تاني، هذا كان جابتهولي ماسور من المروك، هاوليك مام لو ستيل تاعو يبان فري كوير دايوغ، فيه مام هذيك الريحه العيانه جاي هكذا غوش ومخدوم بالخيط بهذوك لي كولور، دايوغ هايليك فيه الوسمو تاع الكوير فيغ بلون اي بلو، يتلبس اوسي مع الجباب، مع كيما يقولوا قشابيايتو، بون سي با مون جور مي الباب والشباب فوالا دونك ينصاب. كاين هذا اوسي بون انا ماشي بزاف تاع لي بابوش هادوما، مي كوم بازار لقيتهم تلمو عندي. كاين هذا تاني كنت شريتو 400 دينار من ميسوني، كان فيه دي كولور واحد اخرين، مي انا كنت شي بون هذا يبان صفر بزاف، مي هو مودرن تاني ستيل ماروكان، يتلبس مع الجبب سواء تاع الدار ولا لي بالطبع، سا ديبون لو ستيل تاعها، اذا كانت حاجه تراديسيونيل بزاف ولا حاجه مودرن. فوالا هاد لو سابو ماشي فريمون ستيل تاعي، كانوا جابوه لي في المهبه، جو بونس المهبه الاولى كامل، جاي هكذا يتلبس مع الجبب، يوقف هاكم بالطالون، ماشي تاع كل يوم، ماشي تاع اسمه دونك تاع قاعده ولا جو سي با، تاع جبه بالطبع، جاي هكا دوري بايتي. فوالا دايغ سي غار وين نلقاو لي سابو هكذا اللي يتلبسوا مع الجبب ويوقفوا ويكونوا سامبل وشابين. جينيرالمون كامل انا اللي كنت نحوس نشري كامل ما عجبونيش وما لقيتش الحاجه اللي تساعدني. ابري خرجوا هادوما، هادوما هذا كنت شريته عند بون، كنت حطيته لكم سور انستغرام وحطيت لكم ميم لاباج اللي شيت عليها، جاي في القدس الحانوت نسيت اسمه، الور فوالا بالالور تاع الشراكه، كنت شريته 4900 ولا 4800 4500 فوالا، شريته 4500 من عنده. يافي اون بيج اوسي مي كانوا خلاصو. كاين بون هذا كيتلبس من برا، ماشي تاع الدار ولا تاع جبب برك، ما انا شغل ديتو على جلجب. كاين هذه تاني، هذه تاع الشغل بيغمون تاع الشغل تاع السياق، نيلون تاع نيلون، لي كولور تاعها عجبوني، ميم كيما يقولوا الديسان فيه شباب موتيف فوالا. كاين هذه تاني تاع الدار وشغل، مي ماشي تاع التشماخ، باسكو كي تشمخ شغل تولي كرتون، خفيفه بزاف بزاف خفيفه، هكا جايه اون غوز، كنت شريتها 50,000 من ميسوني اوسي. مام اللي قبلها كنت شريتها 50,000 من ميسوني تاني، 50 ولا 60، مي البلاير جينيرالمون ما يديباسيوش هاد لي بري، ما يفوتوش 1000 دينار فوالا. سي غار وين تلقاو هكذا بليغه تاع الدار ولا تكون 1000 دينار، دونك من ليسونسيال ما يديباسيوهاش. الوغ دونك كملنا مع تاع الصيف، نبداو بتاع الشتا، لي بونطوف اللي ديتهم تاع الشتا. كاين هذه لا بروميير بازيك سامبل كامل بيضه، فيها هكذا هاد لي دو شغل ودينا تاع هذوما صغار، الي سوبر دوس. على كل حال لي بونطوف كامل هكذا كنت شريتها 500 دينار من ميسوني تاني من داخل المارشي. كان عندهم بزاف لي كولور بزاف لي موديل، مي انا جي بري هذيك في البلون فوالا. وديت هذه تاني، كاين هذه تاني في البوردو سامبل ما فيها والو، فوالا كنت شريتها تاني 500 دينار 50,000 من ميسوني. بون كنت شريتهم 50,000 باسكو هذاك لا بيريود كانوا حيغلقوا يديروا لي طراو، دونك انا كوم بازار لقيتهم اللي كيديو في السلعه، لقيتهم كامل 500 دينار شريتهم. ديت هذه تاني في النوار جايه اكس، دوك نوري لكم كيفاش لبستها فوالا. شابه تاني هذه في لبستها، مام هادية 500 دينار. وتوجو قلت لكم فوالا هاي اللي كيفاش مفتوحه من الكوتي، جايه اكس كيما راهي تبان لكم. في ميسوني لتحت كاين واحد الحانوت اللي كيما واحد الغون بوين هكا صغير دايرين فيه ليسا، كاين واحد طابلات ما يبيع صبابط لي باسكيت لي بونطوف لي تو. فوق الشتا في لافان تاع الشتا كانوا حيديروا لي طرافو باردون، كانوا حيغلقوا المارشي دونك سولداوهم كامل 500. كاين هذه اوسي شريتها 500 مي ماشي من تما، كانوا داروا لا بغادغي في دي لي براين في بوا ديكار.
بون كان شراتها لي اختي هادي جوبونس اذا شفيت. فوالا دونك جو سي با اذا بالك بانوا لكم بزاف ولا كاين اللي بانوا لهم شويه. هادو شاك فوا كنت نلقى وحده تعجبني لا كولور نشريها حتى لقيتهم تلموا. وكاين اللي جابوهم لي تاني ماشي انا شريتهم دونك فوالا. واللي بانوا لها شويه با الحوانت ما همش حيغلطوا. هذا كيما يقول لك يكفي وزياده. كاين هادي تاني في البوا غوز بزاف شابه سامبل نتلبس بوكو بلوس مع لي بيجاما. بون انا في الشتا شوي كونطر ماشي غير شوي كونطر ماشي ستيل تاعي جباي في الشتا هادوك تاع قطيفه ولا ما امبوسيبل نلبس هكذاك دونك في الشتا غير لي بيجاما. فوالا كاين دي موديل بزاف وبوين تتلف لكم اللي تشوفيها تعجبك وتقولي هذه اللي نديها. على بالي بلي كان ريطار شويه في لا فيديو دونك هذه سيتي لاني باسي اللي شريتهم. كاين هذه تاني في هذا لو غوز تاني سامبل هكذا ماشي مفتوحه كيما الاخرين جاي هكا مغلوقه نورمال ستيل كلاسيك اللي نعرفوهم يعني مزمان ماشي حاجه جديده ولا. تاني 500 دينار. كاين هذه البج جايك شغل صبيبطات فوالا هكذا باش تجي مغلوقه. عجبتني بزاف. لا بروف كانت لا سول لا ديرنيير اللي قعدت له سيتي لا بوينتور جو بونس صغيره شويه عليا مي ديتها كوميم. فوالا دونك بزاف عجبتني وما ديتش هذاك لو ستيل. فوالا وي صابو هما يقعدوا با فورسيمون عامك يقعدوا لك ماشي عامك الاول عامك الدوزيام. فوالا الوغ هاو جا الصابو الواعر. بون انا ماشي تاع هادو ما نكذبش عليكم مي كانوا جابوه لي دونك سينو انا ما خممتش كامل نديه مع العيا ولا والله ما تخممت تلبسي حاجه كيما هذه تولي تحوسي غير تقيسي في الارض. مع هذاك الطالو كامل والعيا. فوالا دونك لو بري جو سي بارتيكم باسكو كانوا جابوه لي. كاين دي موديل بزاف منهم على كل حال مي هذا سامبل دو ميمال. فوالا هكا نورمالمون نكونوا كملنا من البلايغ تاع الدار ولا صابو ويتو. دوكا ندورو لي بالغين تاع الصيف انفا لي شوسور اون جينيرال تاع الصيف تاع برا كي كملنا تاع الدار نبداو تاع برا. كاين هاد البالغين في الغوز كنت شريتو من ميسوني اوسي ماشي داخل المارشي برا كاين حانوت كبير فيه 2 ايطاج. دايوغ هذا شريتو ريسامون 1000 دينار. كاين كامل لي موديل كامل لي كولور عنده ان شوا فريمون لارج. فوالا عندكم لو شوا. كاين هذا اوسي هذا بلو فير وفيه هاد الديتاي شغل بالخيط بلي كولور من اللور ومخدوم بالنوار. فوالا سامبل ما فيه والو كنت شريته مش راقه. بون اذا شفيت على الحوانت ولقيت عندهم دي باج راني نحطهم لكم كامل. كاين هذا وسي بوردو جو سي بلي كانوا شايفين هذا الموديل هذا شريته برك باسكو كان خاصني كولور في البوردو. فوالا كلاسيك جاي هكذا بالغين في البوردو كنت شريته 1800 جو بونس لاني باسي تاني دونك ما شفتش اكزاكتومون على لي بري مي لي بونطوفل سي جو سي بلي كامل سيتي 500 دينار كامل شريتهم 50,000. فوالا كاين هذا لو نوار تاني كنت شريته عند اللي قلت لكم عليه شريت عنده الغاز. جي بري هذا جاي نوار سامبل ما فيه والو. مي وشنو ماشي نوار اوني جاي هكذا شغل مخدوم بواحد تيسو تاع الشتا شيك واحد القماش هكا مش نفهمكم اسونسيال جاي ستيل كلاسيك ماشي نوار هكا نوار اوني جاي فيه هذوك لي تري بالبلون. فوالا جيتو 100 دينار تاني. فوالا جي بري تاني واحد اخر في النوار هاوليك. هذا كنت شريته مش راقه جوبونس 700 دينار 70,000 كان باقي له الدغني و 36 كان اللي كيدير فيه لي قعد له 36 لقيت لاطاي تاعي قال لي داه. جاي بوينتو كيما شفتوه بالكم كي نكون نصور
شغل خفت تجي لا فيديو بزاف طويله داير هكذا وما قدرتش نقص منها بزاف. الوغ كاين هذا تاني الاورانج كنت شريته عند بوبايه تاع شراقه، كان تاني داير سولد كومبارازار جوست الطريق لقيتو في الاورانج. بون في الصيف هاد لي كولور كيتبدلي ما فيها والو، الصيف يحب لي كولور فوالا. مي با فورسيمون تلبسو كيما يقولك كلش اورانج ولا مي كيما يقولك صباطي وحدو يكفي فوالا، باش برك ديرو ان توش لي هكذا ترد الحاله شويه ضويه. هذا لي فريمون يعجبني فيهم، جاي كلاسيك ستيل كلاسيك، كنت شريتو عند حسيبه ما على باليش واسمو الحانوت، مي جاي باين الحق يبيع هاد الستيل بزاف. اللي تخرج جديده تكون عنده هو الاول. هذا كنت شريتو في رمضان تاع العام اللي فات في لاسواغي، كنت شريتو 380 فوالا في البلغوا، بزاف شباب بوينتو كلاس، بزاف شباب يتلبس مع كلاسيك ولا ديجين فوالا. با فورسيمون تلبسو مع حاجه في البلغوا، ليسونسيال كيما قلت لكم تكاسيو برك بلي شوسور هكا في الصيف تكاسيو برك بهم بهذوك لي كولور، تكاسيو برك اللبسه با فورسيمون تلبسو كلش هذيك لا كولور، ولا لازم يكون ان ساك بلا كولور تاع لا شوسور ولا فوالا. الوغ واش كاين تاني؟ بون نورمالمون هادو اللي ديتهم بلا. الوغ في الديبي كنت ديت بزاف طالون، ابري وليت نلبس فيهم وعاود شريت البلا. كاين هادي تاني في البيج كنت شريتها من زينة عند الحانوت اللي شريت عليه هذاك نوار والغوز، داير راهو داير دوكا كي تشري وحده 1200 كي تشري دو 1000 زينة. كاين هادي تاني وريت لكم غير وحده جو سي با وين راهي لا دوزيام، هادي في الموطا تاني كنت شريتها العام اللي فات في واحد الماغازان اون فاس الدخله تاع ميسوني، عنده دي شوسور بزاف شابين جديد، دائما عنده لي بري ناقص بارابور للاخرين فوالا. كنت شريتها 3000 كيلك 4000 كيلك، ما تفوتش 4500 امبوسيبل 3000 كيلك. كاين هادي تاني الغوش 3500 من حاسبه، هادي كنت لبستها مره كان عندي اوكازيون جو سي با نسيت واش، مي كنت لبستها ديجا باسكو سيتي بريفو شغل شريتها ماشي التروس ولا، مي ابري خبيتها باسكو عياتني شويه ما نكذبش عليكم فوالا. في الغوج كنت ديت مام وحده في النوار مي يعني نلبس فيها دونك ما خبيتهاش. سامبل شابين يتلبسوا مع كلش ديكونتراكتي ولا كلاسيك وفوالا، ماشي لهذاك الطالون ايغوي ولا لي يعييكم، سي جوست كو ماشي تاع مشيه بزاف. كاين هذه وسي كنت شريتها عند ماغازان رمسيس تاع هديل ابراهيم، عنده داير اون باج فيسبوك وانستغرام ويدير لا ليفريزون. كانت بقيتلو الاخرى بوانتور 36 كان داير لها سولد 2500 ولا 2000 دينار 2000 دينار فوالا. الكوير تاعها بزاف شباب، خدمتها بزاف متقونه، الي كلاس و اونيك الحق جامي شفت كيما هكداك. جاي الطالون تاعها عالي كاري، ميم هي من القدام جايه كاري، شغل عليه بازيك و ميم طون كلاسيك اونيك. شنو نقول لكم فريمون ماشي اللي كاين بزاف منهم كيما اللي وريت لكم دوكا تلقاو كامل الناس لابسينهم كامل، جاي موديل بزاف شباب. الوغ دونك كنا نتاع الصيف دخلنا في تاع الشتا. كاين هاد البوت كنت شريتو عند بوباي اوسي كان داير سولد 2000 دينار جو بونس، كان مسولديهم، كانت لا بيريود تاع الشتا خلاصت قبل ما يدخل هاد الصيف، قبل ما يدخل 2020، قبل ما تدخل كورونا، قبل كلش فوالا. جاي هكذا سامبل بازيك يتلبس مع كلش ويسلك نوار توجور سلك المحاين، سورتو كي تكون حاجه سامبل ما فيهاش بزاف لي ديتاي فوالا. بون انا مانيش حنروح في الشتا مي فوق. كاين هذا تاني الكامل بزاف عجبني، هذا تاني كنت لقيتو صالد في حاسبه 2000 دينار، كانت خلاص لا سيزون تاع الشتا. شوفوا هاد العفايس اللي تشريوهم كي تخلص لا سيزون توجور تلقاوهم بسولد برومو، تلقاو دي اوكازيون ولا غير بالك كي تكون حاله جديده ما تلقاوهمش.
دونك انا نقول لكم كي يخلص الصيف تشريو حوايج الصيف، كي يخلص الشتا تشريو حوايج الشتا. بون هادي ما درتهاش كيما يقولك اكسبري، خرجتكم بازار كنت لقيتهم بروموسيون بديتهم. مي اللي تقدر واللي عندها الوقت دير هكذا، باسكو تلقى روحها نقصت بزاف. فوالا كاين هذا كانوا جابوه لي في مهيبه، لو بري جو سي با، جي اوكين ايدي. جاي هكذا طالون، هذا تاع كي تكون شتا الحاله ما تلبسوش حاجه صباط لي يشرب لكم، هذا يسلك نوار هكذا صنف تاني. فوالا نورمالمون لي بوت تاع شتا سي بون. انا ماشي تاع لي كافاليير بزاف، دونك ما تلقاوهمش عندي. كاين هذا تاني تقدروا تقولوا بلي تاع الشتا، وي ماشي لي تمشي به بزاف وشتا تصب، مي يضيق في الشتا avec لي بافون ولا. فوالا جاي هكذا في مارون دا، كنت شريتو من الشراكه مع واحد البوجيت كنت وريتها لكم في لا فيديو الاولى تاع لي ساك. فوالا كاين هاد الباسكيت لا سول اللي ديتها في تروس. انا ماشي تاع لي باسكيت بزاف، ما كيش تاع عجبتني، كنت شريتها 3800 380 الف مشراقه. شوفوا كيفاش دايره، اديداس جايه بريك بالبيج وفيها دوك لي تري تاعها بالمارون. فوالا شابه. كنت حابه نشري وحده في البلون، كنت حابه نشري ستون سميت، جاز وقت شغل ما جيت نلحق نشريها، الحق كانت جات كورونا، جات الحالات خلطت وكونفرسوس. دوك جو سي با اذا زدت شي حاجه ولا نقول لكم، مي نورمالمون هادو هما. فوالا دونك كملنا لي شوسور تاع برا تاع الشتا وتاع الصيف، لحقنا لهذا تاني تقدروا تلبسوه تاني برا. جو بونس هذا باقي كنت لبستو ديجا في الخدمه، ما شفيتش. هذا تاني كنت لقيتو سولد في حاسبه 1500. هذا وي 1500 جاي هكا غوز فوشيا بزاف شباب، لا كولور تاعو بزاف شابه، الي سامبل طالون ماشي لي عيي ماشي بزاف طويل، جاي شويه ناقص. فوالا تقدر تلبسو في لي زوكازيون ولا برا اللي تلبس هاد لو ستيل. فوالا تاع وحده خدامه ولا ماشي اللي تقرا. كاين هذا تاني، هذا يسكارفون، هذا يعجبني بزاف. هذا كان عندي من قبل بلا دروسو بلا ما كنت مخطوبه بلا غيان، كان عندي من قبل هذا. مي خبيتو، جو سي بلي كان شحال نزيد نلقى. كنت شريتو عند لولو باري دايوغ، جو بونس مازال عنده دوكا في لي كولور الاخرين. فيه تاني هذيك لا سانتور اللي شفتوها رقيقه، جاي روج من تحت دا، الفصاله تاعو لي اونيك. بزاف شباب. كنت شريت واقيل 4000 كيلك، 4000 واقيلا 4200. مازال عنده، تلقاو في لاباج تاعو لولو باري تاع شراكه. كاين هدايا تاني كنت شريتو مع داك الغوز 1500 بروموسيون، جاي هكا بالغوز باردون من تحت بيج، عالي بزاف سي فغي. جاي سي ديفيرون على لي مولفا نلبسهم، مي بون عادي بالك ينصاب في حاجه كي تكون طويله. بليس لقيتو 1500 وانا ما عنديش في البيج. فيه تاني هاد لا سانتور اللي تجي مع رجل، كنت نحيتها باسكو ما عجبتنيش. هاي لك فيها ديك السلسله بالدوغي. فوالا وكاين هذا تاني، هذا كان جابوه لي هو لو بيرجين كي على بالو بلي كنحط طالون. جاي هكذا هوندا، ماشي طالون تاعو ماشي فريمون عالي، تاع دي زوكازيون. هذا ما يتلبسش برا باسكو دا ومام الستيل تاعو ماشي لي يتلبس برا. فوالا ينسى كاسيه مع نوار ولا بلون ولا نيمبورط كيل كولور، غوز اوسي، غوز كلير. كاين هذا وسي، هذا تاني كان عندي من قبل مي ما لبستوش بزاف. على بالكم هادو ما ماشي لي يتلبسوا دائما، ماشي كيما صباب تاع برا. هذا غوز، غوز بودري كلير، غلاسي هكا. كنت شريتو 3500 مش راقه في طلعه تاع القدس. على بالكم ما عنديش اسمه تاع لي ماغازان، سورتو كنت شريتهم من قبل افون ما شغل نرد بالي لهاد الشيء تاع. مي بون فوالا الوغ اذا لقيتهم انا نحطهم لكم. كاين هديه تاني كانت عندي من قبل، صندال هكذا سامبل توت بازيك تتلبس مع كلش. كنت شريتها عند فيادونا تاع البيار 3500 هذاك الوقت. هذه ماشي لاني باسي، هذه كانت عندي من قبل. هكا تجي طالعه شابه. فوالا الوغ
هادو هما. كاين هذا وسي، هذا كنت شريتو عند بيلا لوك تاع شرايبه تاع القدس، 4000 دينار جو بونس. وي 4000 دينار. بون كانوا شراوهولي مي جو سي بلي كيف 4000 دينار. جاي هكذا ترونسبارون كامل شايفين هذا الموديل. كنت شريتو بون كانوا شراوهولي مي كانوا هذاك وين خرجوا. فوالا سامبل باردون، يتلبس مع كلش كوم ترونسبارون، يجي مع كامل لي كولور كامل لي ستيل لي كومبينيزون لي روب كلش. فوالا كاين هاد لا صندال هادي بزاف تعجبني، وكي شفتها قلت ما نبوجيش منها حتى نديها. هادي تاني كنت لقيتها سولدي 2000 دينار في المارشي تاع شراكه، الحانوت الاول اللي جاي اغوش. كان داير كامل تاع طالون 2000 دينار والبلا 1500. كانت عنده لا سول بالبوينتور 37. الوغ زهرت لي وديتها، جايه هكاك ترانسبارونت من القدام وتيغري جايه ليوبار. فوالا بزاف تعجبني، تلبس مع شحال من حاجه. فوالا كاين هذايا دوك نوري لكم لو دوزيام. هذاني ماشي تاع ما يتلبس برا، ما يتلبس. هادو ما جو بونس للتصديره. بون هادو كانوا جابوهم لي في الفيانساي مع بوشيت تاعهم في الدوغي هكا. كاين واحد كيما راكم تشوفوا فيه هكذا دوغي. فوالا هاولي كيفاش جاي. بون لهنا يبان ارجون ولا جو سي با، مي هو سان دوغي. فوالا هذا نورمالمون للتصديره. فوالا هما كانوا جابوهم لي دو على كل حال، بس كان جولي او ديبي هكذا بايتي، من بعد جابوا لي هذاك، ابخي زادوا لي هذا. فوالا عجبني البايتي تاعو بزاف شباب. شغل جاي القماش مخدوم هكذاك ماشي دي بايت، ومخدوم شغل خدمه فين بزاف متقون وكلش. الوغ هاي لك لا بوشيت كوم بازار فيها. بون انا كنت خيرتها مي اون نافي با لو شوا باسكو كنا مزروبين بزاف، كان راح الحال. كنا نحوسو غير بوشيت دوغي اللي نحطوها مع الشوسيغ وخلاص. هكذا فيها سميس لا الداخل، جايه هكذا كوتي بايتي وكوتي غلاسي كيما الدوزيام. دونك تقدروا تلبسوها مع مع هذا ولا مع الاخر. كنت شريتها 3800 باسكو انا اللي رحت معاهم خيرتها 3800 من البيار كيما يكوزيون. فوالا مي كاين دي موديل واحد اخرين شابين على هكا، سي جوست كو كنا مزروبين والعفسه اللي فيها مليحه سيكو فيها لي دو كوتي. فوالا دونك هذه هي. سيت نكون نوري لكم كل حاجه غابيد، ما ديطايت في حتى حاجه. كايني ما قلت لكمش منين شريتهم، كايني ما شفيتش منين شريتهم، كايني ما شفيتش شحال شريتهم. الحاجه اللي شفيت عليها نقولها لكم، اللي ما رانيش سور منها قلت لكم. واذا لقيت اون باج ولا كاش حانوت لي من هادو اللي وريتهم لكم راني نحطهم لكم. ميم سي ما حطيتهم لكمش في هاد لا فيديو نقول لكم عليهم في لي ستوري. بون بور لو مومون راني ليبر، je suis en congé donc normalement تسيبوني بزاف دوكا في لي ستوري. فوالا ونسي نحط لكم ماكسيموم تاع لي فيديو في هاد لا بيريود. الوغ دونك بور لو مومون انا هذا واش ديت، هذا واش حندي. دونك اذا كاين ان شونجمون ولا بلوتو حاجه زايده ولا راني نوريها لكم بيان سور، مي ماشي فيديو راني نوري لكم في لي ستوري. دونك فوالا دونك كل وحده الكو تاعها وكل وحده ومقدورها. انا هذا هو الشيء اللي ديتو. فوالا دونك هذه هي. الوغ كاين دي بلوس كاين دي موان، مي جو سي بلي انا هذه الحاجه اللي لحقت بها دوكا وهذا واش لقيت. فوالا دونك الحوانت ما مش هيغلقوا. هذه الحاجه اللي بور لو مومون عندي. الوغ ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو لا بروشين ان شاء الله.